حطيتها، الله يحفظك. جاهز؟ ان شاء الله جاهز. نسمع. البنت وادم ما تفل شيل الغريب، القاع تحزن لو غريب يدوسها، الوطن خيمة والحشد ماسوسة، صار الخيمة توقع لو وقع ماسوسة، ولا يهمك يا وطن كل اللي يخون، انت شجرة وعطر تمطل فوسها، الحشد نور وخل يشق حلق الظلام، الظلمة تستانس يطف فانوسها، اللي يحكي على الحشد غير ايش يريد، هاي وادم عقل ماكو بروسها، اللي يحكم على الشكل هذا غشيم، التربة بس اللي يفتهمها يبوسها، وقت شاخل مو كفو وذل العجيد، اتشال للطيبة يظل ناموسها، حلقة ما يندل مني طب مضيفه، هواي وادم صعدتها فلوسها، الوقت شاخل مو كفو وذل العجيد، اتشال للطيبة يظل ناموسها، حلقة ما يندل مني طب مضيفه، هواي وادم صعدتها فلوسها، الرب لحية وصار للداعش قليط، الحشد بالبسطال راح يدوسها، اللي يلزم صيده لا يتباهى كون، الفخر مو للشال هالجايوسها. احسنت. الله يحفظك. احسنت يا محمد مزيون. انا بس قبل لا اعقب على الصور الشعرية الجميلة بهذه الله يحفظك. القصيدة، شهادة. بس اريد اعرف الخيمة توقع لو وقع ماسوسها. الماسوس شنو استاذ هذا حتى يعرف السيد المشاهد. استاذ هذا الماسوس عمود يصير بالخيمة اللي الوسطي. الوسط، فانا مثلت الحشد.